قوي قوي قوي، وقضينا شهر رمضان بالشهر رمضان ولا عملنا اي حاجه. فلو هي عايزه تبقى تدخل عيالنا تبقى كلنا 210، احنا تعبنا. هي بتعمل ايه عشان المدارس الخاصه؟ بنتي جايبه 218 ونص على نص الدرجه، مش هتخش ثانويه عامه. نعمل ايه؟ نعمل ايه؟ فاحنا كده هي بتعلمنا ان احنا نسرق او نمشي غلط. هي عندها مدارس خاصه، عشان اجيب 5000 جنيه لمدرسه خاصه يرضي ربنا دوت؟ ايوه اجيب منين مدرسه خاصه؟ انا جوزي شغال ارزاق. جايبين 210 وواقفين على ال 210